كياكلوا في الطاكوس وكيقولوا ليه كيسولهم هويا وكيقول لهم نتوما قبلتوا بالصداق، درهم مقدم ودرهم مؤخر، قابلين قابلين، يلا بوسوني. كيبوسوا بجوجات هنايا. شاد الويل شاد العفن، اش هاد الويل واش هاد العفن. كنخرجوا وكنبقاو نطردقوا في عينينا. لا الدعاره كاينه في كل بلاد، الدعاره كاينه في كل بلاد، ايه، ولكن بنادم ما كيوثقش الخنز الويل ديالو. قال لي ما شافوناش ملي كنا كنشفرو وشافونا ملي كنا كنقسمو. لاش كتوثقي في الخنز وفي الويل ديالك؟ لاش؟ شوف تيفي فاطمة الزهراء اللي هما الجزائريين مسمينها مطيشه، خارجه وجايبه معاها واحد الاخصائيه نفسانيه وكتعطي نصائح للبنات القاصرات، وفاطمة الزهراء اللي هي مطيشه كتعاونها، كتقول لها لا وحتى لا مشيتي تاكلي طاكوس ستري راسك، يعني بهذا المعنى كتقول لها غير خرجي، خرجي مع الرجالة، خرجي مع الدراري، كولي فتخي سيري قصري دبري راسك، ولكن غير ما تصوريش. بهذا المعنى ديال اللي عطا حنكول عليه فكو، غير ما تفضحيش والدين منا حنايا. بهذا المعنى ماشي ديال لا بنتي سيري تبعي قرايتك، سيري قراي وخدمي وديري لك واحد ال carrière وديري لك واحد الخلصة مستقلة وديري وديري وديري، وديري. عاد فكري في الراجل. لا، كتقول لها سيري كولي طاكوس، ولكن غير ما تصوريش. شوف صحافة الويل عندنا. حاجة وحده اللي بغيت انا نعرف، هاد البراني اللي كيدخل عندنا للمغرب كيدير في الدريات ما بغاو، الاغلبية اللي كاين اللي كتمشي مدفقه بسميه الزواج، يقدر يقول لي انا غادي نتزوج بك كذا، هذه كتبقى غادا مدفقه حتى كيقضي الغرض ديالو وكيطير وكيزيد. ولكن في الفيديوهات كاينين مع جوجات، الاغلبية ديال الفيديوهات اللي كاينين مع المغربيات بجوجات. غادي يخرجوا ليا بعض المغاربة، لا انت كرغوليه وانت جزائرية وانت انفصاليه وانت ماشي. علاش كنضربوا الشمس بالغربال؟ علاش يا خويا وعلاش يا اختي؟ كيف انت مغربي وانت مغربية، راه حتى انا هاد الفيديو راه قاصني، راه ضرني. انا راني شفت الفيديوهات قبل ما يتمحاو من على الصفحة ديالو على الفيسبوك، انا راني شفتهم، ما فيهم ما يتشاف، ما فيهم ما يتشاف. ديال نبقاو نخرجوا نقولوا الدعاره كاينه في كل بلاد وكاينه، راه كاينه، ولكن بنادم ما كيوثقش. هذا اللي داخل ومطق وما نعرف اشنو داير، لا حسيب لا رقيب. هدا راه خاصها تعاود تعزيله. هدا عاد زيدها، انا غادي ندخل لكم شعبان مع رمضان واحد شوية، ولكن راه نفس الموضوع. عاد زيدها وزير العدل خارج وكيقول بانه الاجانب اللي مزوجين بمغربيات يقدروا ياخذوا الجنسية المغربية. كاين واحد القانون حاليا تحت الدراسة باش غادي يعطيو الرجال الاجانب اللي مزوجين بمغربيات يعطيوهم الجنسية. يا سيدي يا سيدي، هادو ما عندهم جنسية مغربية ما حتى شي حاجة. وشوف اش دايرين في المغرب، خراو علم عليه. عاد الا خداو الجنسية المغربية. لك الله يا وطني، لك الله. بما انني انا مجوجه باجنبي، عمري ما نعطيه الجنسية المغربية، عمره ما يحلم بها. علاش؟ الجنسية المغربية سيدنا عطى الحق الام المغربية تعطي الجنسية للابن ديالها او البنت ديالها. علاش؟ لانه عندهم دم مغربي. اما راجلي ما نعطيهاش ليه. طال السما نزل الارض، طارت معزة نزلت معزة، ما ياخذهاش. هذا ما كان. نرجعوا للموضوع ديالنا ديال صحاب طاكوس. خرج هاد عزيز الصبيحه، خرج ودار فيديو قال بانه كان كيقصر في الجزائر من مده 25 عام هادي، وكان مشى للجزائر وكان يعني قصر مع شحال من جزائرية وجزائريه بسميه الزواج وكذا وهادي، ولكن ما عنده حتى شي دليل وما عنده حتى شي برهان من غير المغربيات. من غير المغربيات ما عنده حتى شي دليل وما عنده حتى شي برهان. علاش الدولة خاصها تحاول تزير، اربط صيب ما تسيب، تزير. فلسطيني، سوري، مصري، قريني، ما عرفت الوالدين مو عنده جنسية ديال شي بلاد اخرى، راه عربي. عقلية مريضه، عقلية مريضه من الاخر.